أنا جميلة دبش كسيكسي، حالياً عضو مجلس نواب الشعب البرلمان التونسي. ناشطة حقوقية سياسية منذ إن كنت تلميذة. كنت منخرطة في الحراك الطلابي، والحركة الطلابية في التسعينات سنة 90 كانت معناها حركة قوية، وكان هناك زخم طلابي كبير. أنا كنت جزء من هذا إلى حد يعني قمع المقاومة النقابية من قبل النظام والقضاء تقريبا معناها بشكل كلي على التجربة والحركة الطلابي في وغلق الاتحادات الطلابية. أنا كمواطن تونسي يعني لدي حلم طبعا التغيير في بلادي، ولدي حلم أن تكون بلادي دولة متقدمة، وأن يعيش فيها المواطن بكرامة، وأن ينعم بالحرية، وأن تقطع مع الفساد. وجدت نفسي يجب أن أكون داخل سدة السياسة حتى أستطيع أن أغير، حتى أستطيع أن أنفع هذه البلاد. يعني كان كل هاجسي هو أني أترك بصمة، وإني أغير شيئا ما يعني في بلادي. وبالتالي التحقت بصفوف العمل السياسي، لأنه السياسة هي القاطرة التي تستطيع من خلالها أن تغير. نسق التغيير من خلال المجتمع المدني بطيء وبطيء جدا، وأنا كنت أريد أن تتحقق العديد من الأشياء في وقت أسرع، ولذلك التحقت بالعمل السياسي وبالتحديد البرلماني، لأنه التغيير الحقيقي ينطلق من البرلمان. التغيير الحقيقي داخل المجتمعات يكون عن طريق التشريع وعن طريق الرقابة على العمل الحكومي. حقيقة كل النساء تواجه عقبات كثيرة. يجب أن تعلم أنني أختزل كل نقاط الضعف التي يمكن أن يختزلها أي إنسان. أنا امرأة، وأنا من الجنوب التونسي، وأنا سوداء اللون، وأنا محجبة، وأنتمي إلى تيار إسلامي. والعقبة الأكبر هي أنه مقاليد السلطة كلها ممسوكة بأيدي الرجال. يعني أن تستطيع أن تتخذ لك موقع، هذه عملية صعبة ومضنية جدا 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 بالنسبة للنساء. المرأة مطلوب منها أن تكون ذات كفاءة عالية. المرأة مطلوب منها أن تثبت كل يوم أنها كفءة، وكل يوم أنها قادرة، وكل يوم أنها مقتدرة. ومع ذلك دائما ينظر إليها أنها لا تفهم في السياسة، ينظر إليها أنها غير قادرة، ينظر إليها أنها قاصر، ينظر إليها أنها لا تستطيع أن تقوم بما يقوم به الرجل في مجال الشأن العام. هذا إلى جانب النظرة أنه المرأة هي جعلت لأدوار أخرى اجتماعية. المرأة جعلت لتكون أم، لتكون زوجة، لتكون يعني هذه الأدوار التقليدية. هناك تركيز كبير وتذكير على بهذه الأدوار التقليدية، وهناك حتى نوعا ما إحراج للنساء وما يسمى بالفرنسية انتيميداسيون، لأنه يضعوك بين مقابلة، يعني أن تكون في العمل السياسي وأن تكون أم. يعني هذا الدور النبيل أنك تكون أم يضعونه دائما مقابل أنك تكون في الشأن العام وتكون مؤثر. كل هذه المحطات التي مررت بها ألهمتني وعلمتني خاصة آلية التواصل. تعلمت كثيرا الجرأة، تعلمت الخطاب، تعلمت آلية التحليل، لأنه أنك خلال مسيرتك وبمراكمة التجربة تكون قادر أكثر على أنك تحلل، على أنك تواكب، أنك تعلم مصادر المعلومة، تعرف كيف تنجز مخطط عمل لنفسك، كيف تنظم عملك، كيف تتعرف على كل دواليب وكواليس الدولة. هو في محاربة الفساد، شوف، هو النجاح يعتمد أولا وقبل كل شيء أن تكون لك قضية، وأن يكون لك مجال اهتمام، وأن يكون لك اختصاص. أنا في الحقيقة في بداية دخولي للبرلمان كانت قضية الفساد هاجس بالنسبة لي، وكنت أعتقد أنه لا يمكننا بناء نهضة اقتصادية واجتماعية، ولا يمكننا تحقيق أهداف الثورة دون التفكيك منظومة الفساد.
وبالتالي كان انطلاقي من خلال مسؤولية تقلدتها صلب لجنة الحوكمة ومقاومة الفساد في الانطلاق في المصادقة على منظومة النزاهة. يجب أن يكون هناك إطار تشريعي لمقاومة الفساد، وكانت الفكرة هو إيجاد بيئة طاردة للفساد في تونس. وكنت من ضمن النواب الذين دافعوا بشدة على قانون تضارب المصالح والتصريح بالمكاسب، على قانون حماية المبلغين، كل هذه القوانين، والقانون النفاذ للمعلومة. وكنت في صدارة النواب المدافعين على، وكنت داخل كتلتي وداخل الحزب وداخل اللجان أدافع باستمرار على هذه المسألة. والحمد لله معناها حققنا نتيجة وأصدرنا هذه القوانين وهي الآن حيز التطبيق. هذا إلى جانب طبعا التنسيق المستمر مع هيئة مقاومة الفساد، وكلما يأتينا أي مواطن أو أي شخص أو أي ملف يتعلق بمقاومة الفساد نقوم بما يلزم ولا نسكت على هذا النوع من الملفات. والمسيرة مستمرة لأنه منظومة الفساد مستشرية ومنظومة مستحكمة وتحتاج جهد كبير وتحتاج كذلك جهد جماعي في هذا الموضوع. المهارات التي ساعدتني في مقاومة الفساد لا شك هي القدرة على التحليل، القدرة على التفكيك، القدرة على التواصل، القدرة على فهم المنظومة التشريعية للبلاد، القدرة على فهم الأطر الدولية كذلك والمؤسسات المعنية بمقاومة الفساد. هذه مهارة مهمة جدا أن تكون لديك اطلاع كبير على، وهذا يحتاج جهد شخصي وجهد مضني لكي تستطيع أن تعرف كل النقاط المتعلقة بهذا الموضوع. الآلية المهارة الثانية التي هي مهارة الاتصال والقدرة على التواصل مع الآخرين، هذه مسألة كذلك مهمة جدا. القدرة على التحليل، القدرة على التفكيك، كل هذه المهارات ساعدتني في الحقيقة لكي أستطيع أن أقدم خطوة أو أقدم نتيجة في مجال تحقيق مقاومة الفساد. هو في الحقيقة أنا كما قلت لك في البداية، أنا لما دخلت لمجلس نواب الشعب كان عندي 3 قضايا أو 4 قضايا رئيسية. القضية الأولى هي حقوق الإنسان، الثانية الدفاع على نسيج المجتمع المدني، الثالثة مكافحة الفساد وتطوير نظم الحوكمة في البلاد، والرابعة هي الانتماء الإفريقي لتونس. يعني كانت هذه 4 محاور رئيسية أنا كنت أشتغل عليها، واستطعت أن أصوغ يعني خطة كاملة لتحقيق نتائج في ال4 مجالات، والحمد لله خلال 5 سنوات لدي نتائج ملموسة في كل مجال. أنطلق معك في مجال حقوق الإنسان. في مجال حقوق الإنسان، هو مجال حقوق الإنسان مجال كبير وواسع جدا، ولكن أنا اخترت من هذا المجال مجال التمييز ضد النساء، ومجال التمييز العنصري، ومجال الدفاع على الفئات الهشة وذوي الإعاقة. لماذا؟ لأنه وجدت أنه اهتمام الناس مسلط على الدفاع عن الحريات ومجالات أخرى لحقوق الإنسان، مع أني أنا يعني مع الدفاع على هذه المجالات، ولكن وجدت هذه المجالات نوعا ما متروكة. باعتباري امرأة يجب أن يكون لدي رصيد في الدفاع على حقوق النساء، وباعتباري كذلك امرأة سوداء يجب أن أدافع على شريحة في المجتمع من السود التونسيين. وكان يعني النتيجة التي حققتها أني من خلال التحامي بالمجتمع المدني ومن خلال تعاملي مع المجتمع المدني استطعت أن أقدم مبادرة تشريعية لمجلس نواب الشعب، مبادرة للقضاء على كافة أشكال التمييز العنصري، وكانت هذه المبادرة هي الأولى عربيا والثانية إفريقيا، وكانت نقلة نوعية حقيقة بالنسبة للمنظومة الحقوقية في تونس. نصيحتي للشباب أولاً تحية للشباب، لأنهم هم المستقبل، هم القادة القادمون،
أنصحهم أن يكونوا واثقين من أنفسهم. أنصحهم كذلك أن يجتهدوا وأن يقوموا بتكوين ذاتي لأنفسهم، أن يهيئوا أنفسهم للمناصب، وأن لا يدخلوها لمجرد أنهم شباب. كما أوصي كذلك النساء لا يتقلدوا المنصب لمجرد أنهم نساء، ولكن يجب أن يكون هناك استحقاق لتلك المناصب وتلك المواقع. خوض المسيرة السياسية منذ الشباب مسألة مهمة جدا. يجب أن تكون لديهم الجرأة وتكون لديهم الشجاعة وتكون لديهم الثقة في أنفسهم، لأن الذين سبقوهم ليسوا خيرا منهم. ويجب أن يكونوا حملة أفكار، يجب أن يكون لهم رؤى وتصورات، يجب أن يكون لهم قضايا يهتمون بها داخل المجتمع ويناضلون من أجلها. ليس الدخول للسياسة لغاية الدخول للسياسة، ولكن بهدف خدمة قضية معينة.